حصل معايا موقف الاسبوع اللي فات يبينلك قد ايه ان ربنا سبحانه وتعالى هو المتحكم في كل حاجه، وان انت مهما قعدتي تخططي وتدبري وتفكري وتفتكري ان انت بقى بشطارتك بتعملي، لا، هي تدابير ربنا سبحانه وتعالى هي اللي لازم تحصل. وان انت يا بني ادم ما عليكش غير ان انت يعني تعمل حاجات بسيطه قوي كمان، وربنا هو عليك كل حاجه. وان انت مهما فكرت نفسك شاطر برضو ربنا سبحانه وتعالى اللي عايزه هو اللي هيكون. تمام. فانا احكي لكم بقى موقف، هو يبان موقف بسيط قوي، بس والله العظيم انا بحب دايما المواقف الصغيره اللي بتحصل لي ان انا اخد منها عبره. يعني ايه؟ اي حاجه صغيره بتحصل في حياتي دايما الحمد لله بقول ان دي من عند ربنا سبحانه وتعالى رسائل عشان تعلمنا ازاي نمشي في الحياه. انا كنت ايه كنت ليله الجمعه دي بيبقى عندنا شويه مشاكل في الميه. يعني ايه؟ يعني مش دايما الميه بتبقى ليله الجمعه متوفره، يعني هي موجوده بس ايه، ساعات كده ليله الجمعه الميه تقطع. تمام. فانا دايما ببقى حريصه ان انا ايه، طبعا الجمعه بيبقى فيه شغل وغسيل وحاجات من دي. فانا بضطر بقى ان انا ايه بالليل افضل بقى مركزه قوي ان انا من الخزان بقى، وان انا ما استهلكش ميه كتير عشان يوم الجمعه يبقى الميه موجوده لغايه ايه، على المغرب كده. الجمعه المغرب يعني اخر النهار كده بقى، ليله السبت الميه ايه بتيجي. وساعات بتيجي، يعني ساعات بتيجي بس مش دايما. فانا ايه رحت ايه ماليه بقى ايه، فضلت سهرانه لغايه ما لقيت الخزان. وقمت ايه لما لقيت الخزان بقى شغال كده وبتاع، قلت اما اشغل الغساله اوتوماتيك على فكره، ما بتسحبش ميه كتير يعني، بتسحب حاجه بسيطه. فقلت انا اشغل الغساله دلوقتي واصحى الصبح انشر غسيلي، ويعني مش هستهلك ميه كتير بكره، وكل حاجه تمام، وهطبخ بحاجات بسيطه ومش هستهلك ميه كتير. تمام. وظبطت بقى ومليت الغساله وشغلت الغساله ومليت الموتور ونايمه بقى وصليت الفجر. يا سلام. ونمت بقى. تمام. غفلت شويه، صحيت. تمام. لقيت بقى ايه، بفتح الحنفيه ما لقيتش ميه. فين الميه يا جماعه؟ تمام. انا نمت يا دوبك بالعدد 3 ساعات. اوكي، 3 ساعات اللي نمتهم وصحيت. ماشي. لما صحيت لقيت الغساله شغاله. طبعا الغساله اخر حاجه ساعه، ساعه وربع، ساعه ونص، ده اقصى حاجه ليها. لقيت الغساله لسه شغاله وبفتح الحنفيه ما لقيتش ميه، وانا اللي نايمه وسايبه الخزان شغال مليان. اتاري الغساله حصل لها ايرور كده، انا مش عارفه ايه اللي جرالها، او انا كنت ملياها زياده، فضلت تسحب ميه تسحب ميه تسحب ميه، يعني تسحب وهي بتسحب ايه، بتصرف تسحب في نفس الوقت وشغاله، وملهاش صوت ولا بتلف ولا اي حاجه، هي شغاله منوره وخلاص. وسحبت كل الميه اللي في الخزان وفضت الخزان خلته على بلاطه. فانا طبعا ايه، النهارده الجمعه، عايزين نفطر، عايزين نروح يصلوا. طب انا هجيب ميه منين؟ ده الموتور ما بيجيبش يوم الجمعه. فانا قعدت اقول لنفسي يا انتي اللي عماله تخططي طول الليل وتدبري وتعملي وتظبطي وصحيتي الصبح كل اللي انت عملتيه ربنا بيقول لك، بعت لك رساله بيقول لك ايه، مش بتدبيرك، مش بتفكيرك، مش انت اللي تخططي، مش انت اللي تدبري، مش انت اللي تعلق بايدي. ربنا سبحانه وتعالى بايده كل حاجه. وسبحان الله يا جماعه، والله شغلت الموتور، قعدت شويه احاول واجرب واحاول واجرب، اشغل واجرب واشغل واجرب، لغايه سبحان الله. ودي حاجه مش بتحصل كتير، ان الميه جت اشتغلت ساعه، يعني ايه، ساعه الصلاه. ساعه الصلاه كانت الميه اصلا، يعني الوقت ده بالذات حتى لو في العادي الميه بتبقى ضعيفه، والله اشتغل ساعه الصلاه. والحمد لله لقينا ميه وصلوا وراحوا المسجد. اللهم لك الحمد والشكر. وخدت رساله بقى من ربنا ان يا جماعه كل حاجه بتدبير ربنا. انت يا ابن ادم لا، ما تفكرش، ما تفكرش، انت تعمل اللي عليك وتسيبها على الله، ما تفكرش. مهما فكرت برضو اللي عايزه ربنا سبحانه وتعالى هيكون. احنا علينا بس ايه، يعني نعمل، نسعى بس وخلاص.